سنة سعيدة باش ما تمنيتو ان شاء الله. كل متابعين قناة اليوتيوب ومتتبعين قناة نعيمه ام ذكرى. شوفوا الشكل ديالها، انا غادي نقطعها وغتشوف. تقدري ديريها في كيسان. هذه هي المقادير ديالنا ديال الكيكه اللي شفتو معانا. عندنا دانيت شوكولا، غادي نوريكم القياس اللي غادي نديرو. هنريس، مايزينا، سنيده، كاكاو، شوكولات، ال flan، الحليب. هانتوما معنا خطوة بخطوة. عندنا ايطرونس ديال الحليب اللي غادي نديرو، نوريكم المقادير ديال الايطرونس وتقدروا تقسموها. عندنا ديري ثاني هذا ال flan، هانتوما مايزينا، هانتوما معنا تشوفوا المقادير ديال المايزينا. 3 4 هذا 5 6 7، كملي على نفس العبار. 8 ديال زيدي التاسع، كون نسيطرو كنديرو فيه 3 ديال العواشق. ها نتوما معنا خطوة بخطوة غادي نحركو. عندنا سنيده، 1 2 3 4 5 6، تندوقو. عندنا الكاكاو، نديرو 2 العواشق كبار تنشوفوا اللون، حيت غنديرو flan caramel، مبغيناش تجينا قهويه بزاف. هانتوما معنا منين نخلطو نحركو مزيان، نخلطو نديوها فوق العافية. هانتوما معنا خطوة بخطوة. حيداي خلي هادوك صاينين. هنا خدينا 2 ديال الهنريسات دقيناهم بحال هكا، هاد الصغار هادو هما الحجم اللي درنا. في الاخر نقول لكم شحال من علبة ديال الهنريس درنا. ها هي نتوما معايا وغاد حنا كنحركو فوق البوطه مني كتسخن مزيان. قبل ما تبدا تعقد كنزيدو هاد هنريس ونحركو، وكنبقاو نحركو حتى كتعقد. كنبقاو نحركو. انا ما بغيتش نطول لكم الفيديو حتى كتعقد مايزينا مع داك ال flan حتى تعقد لينا مزيان. يلا سيري. دابا فرشنا الهنريس، غادي نكبو عليه هاد الكريمة اللي صعوبنا، غادي نسيحوها عليها، نغطيو الهنريس كامل. كنكبو الثالثة ديال الطبقة ديال الكريم اللي عندنا. دابا بالخف تبعي كنستفوه الهنريس. هادي راه ديال الدراري اللي متفقين عليها. احنا درنا الطبقة الثانية ديال الهنريس ونعاودو نزيدو الكريمة. زيدي الكريمة، زيدي. كنت دابا درنا الطبقة الاولى ديال الهنريس والكريمه، والطبقة الثانية ديال الهنريس، ونعطيوها الكريمة مزيان، ولكن راه زربان خفن حيت الكريمة كتعقد، خاص بالخف طيارة. ها انت غتشوف اليدين اللي غادي يبداو يحطوا، حيت مضوبله المقادير. زدت نص لتر ديال الحليب، راه درت 2 ايطونس ديال الحليب، 12 عشق ديال مايزينا، 3 ديال ال flan caramel، 12 عشق ديال سنيده، 6 العواشق ديال الشوكولا. المقادير اللي بغيت لكم جاتني قليله زدتها. اذا ما غاديش يدير مول الاخر. يلا سيدي الفراغات، عمرو الفراغات. يلا غطي الكريمة. هذه الكيكه مفضلة عند الدراري. عندي واحد مرت خويا ضروري اي فيديو حضرت ليه الا يدخل صوتها. زيدي كريمة كاملة ما تخلي فيها حتى حاجة. 4 ديال دانيطات اللي كنديرو مني بردت لينا الكيكه ديالنا مزيان، غنسيحوهم على الوجه كامل. بغيت ديري هذا ديري، بغيتي ديري vanille ديريه، دانيط على حسب المذاق اللي بغيتي، اختيار لك. وانا كي كنقول لكم ديما راه كندير الذوق ديال الوليدات، هما اللي خرجوا وجابوا التقضيه وكوتيزاو، راه المصروف l'argent de poche ديالهم هما باش تقداو. كنزيدوا عليها شكلاط vermicelle او الشكلاط محكوك كي وريتكم في المقادير. هذا شكلاط حكيته بحال هكا، نديروا الوجه ديالها كلها شكلاط هوك. بغيت ديري داك الشكلاط اللي صفار محكوك صفر او بحال اللون ديال خيزو، كيبان بحال الشكل ديال خيزو حتى هو كيجي. الاختيار لك حسب الموجودة عندك في الدار. دابا غادي نديروها هكا، نردوها للفريكو حتى تشد مزيان، وانا معاكم. دابا ملي خرجنا الحلوة ديالنا من الفريكو ها هي، بغيت نشاركها معاكم تشوفوا الشكل ديالها. انا غادي نقطعها وغتشوفوا. تقدري ديريها في كيسان. ها الشكل النهائي ديال التحلية ديالنا كي جات، ها هي بعد ما قطعناها. ملي غادي نديرها في الطبسيل غادي نوريها لكم. ما جمداتش علاش؟ زربنا عليها باقا سخونة ما جمدتش، الدراري بغاو ياكلوها.